السلام عليكم اخوتي الطلبه. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نابليكي واحد ليكزرسيس على لوا دو كيرشوف. هاد لا لوا دو كيرشوف كتكون من جوج ديال المراحل. اول مرحله كنحدد هي لوا دو نود، ثاني مرحله هي لوا دي مايل. دونك هاد جوج ديال لي لوا اللي كاينين في هاد لا لوا دو كيرشوف. تمام، نقراو على بركه الله ليكزرسيس. On considérer le circuit électrique. هاد لو circuit électrique كيتكون من ثلاثه ديال لي ريزيستانس R1 et R2 et avec la résistance R et deux générateurs de tension continue. La première générateur de tension continue E1 et la deuxième générateur de tension continue E2. تمام. دونك ركزوا معايا مزيان في هذا الاكزرسيس. غادي نحاول نديتايي لو ماكسيموم ديال المراحل باش ان شاء الله كلشي يفهم. اول مرحله هي غادي نحدد لوا دو نود. لوا دو نود. لوا دو نود راه ديجا شرحتها في واحد ليكزرسيس، شرحتها في يعني ديتاي لوا دو نود بليكزرسيس ديالها يعني بلا ديفينيسيون اكسيتيرا. تمام. دونك هنايا فقط غادي ندير لابليكاسيون لوا دو نود. فوالا ركزوا معايا مزيان. دونك عندي هنايا عندي لو كورون اي 1 لو سونس ديالو. دونك يعني لو سونس ديالو هاد لو بوين غادي نسميها لو بوين ا. تمام. حاولوا تركزوا معايا مزيان. دونك عندي هنا لو بوين ا. فوالا لو كورون اي 1. عندي هنا لو كورون اي 2 وعندي هنا الكورون اي. فوالا دونك لو كورون اي 1 كيدخل في هاد لو بوين، لو كورون اي 2 كذلك كيدخل، مي لو كورون اي دونك يخرج. دونك هي لو كورون I1 زائد لو كورون I2 اتقال لو كورون I. فوالا يعني لو كورون اونترون كيساوي لو كورون سورتون. دونك اللي مازال عنده مشاكل في هاد لا لوا دو نود راه قلت لكم كاين واحد ليكزرسيس دابليكاسيون على لوا دو نود، شرحتها بلي ديتاي بلا ديفينيسيون كلشي. تمام. دروكا غادي ندير المرحله الثانيه، غادي نابليكي لوا دو مايل. لوا دو مايل غادي نعاود نطراسي هذاك لو سيركوي الكتريك اللي عندي في ليكزرسيس. عندي هنا لا ريزيستانس ار، عندي هنايا ان سول جينيراتور دو طونسيون كونتينيو او 1، كذلك عندي هنا لا ريزيستانس ار. فوالا دونك هادي لا ريزيستانس ار 1. عندي هنا la résistance R2 avec le deuxième générateur de tension continue E2. Voilà. عندي هنا الكورون I1، عندي هنا الكورون I2 وعندي هنا الكورون I. تمام. فوالا غادي نسمي هاد لو بوين A، هاد لو بوين دو نود A، وكذلك هاد لو بوين دو نود غادي نسميها بي. تمام. ركزوا معايا مزيان. دائما الا بغيت نابليكي لا مايل كنبدا في داك لو بوين دو نود وكنسالي منه. تمام. غادي نسمي هادي مثلا، غادي نسمي نسمي هاد لو بوين باش ملي غادي نابليكي لوا دو مايل باش كل لا طونسيون كل طونسيون غادي كل برونش عنده طونسيون ديالو. تمام. غادي نابليكي دونك يعني هاد لا برونش مثلا، هاد لا برونش غادي نسميها ا بي، هاد لا برونش غادي نسميه بي مثلا بي، هادي غادي نسميها سي مثلا، وهاد لا برونش من سي ل ا. تمام. كذلك في هاد لا دوزيام لا مايل غادي نابليكي هاد لا برونش سميتها ا، هادي بي مثلا، هادي نسميها مثلا دي، يعني لا برونش ا بي، لا برونش بي دي، وكاينه لا برونش دي ا يعني كندور. تمام. غادي ندير لا مايل، ركزوا معايا مزيان. غادي ابليكي لا مايل ا بي سي ا. بديت ب ا وخصني نسالي منها، دونك ا بي سي ا. فوالا. تمام. دونك غادي نابليكي لا مايل 1 مثلا، نسميها لا مايل 1.
فوالا هاد لا مايل، فوالا هاد لا مايل، هاد لا مايل هي موان، كتدخل يعني هاد لا مايل كيدخل في لو سونس موان، تمام. دونك موان او ان، موان او ان زائد ار ان فوا اي ان، ار ان فوا اي ان زائد ار فوا اي إتيغالا زيرو، تمام. راه بإمكانكم هاد لا مايل تعكسوها، سي لا ميم شوز. إلا عكسنا هاد لا مايل راه بحال إلا قلنا غنضرب هنا في الموان وغادي تخرج لكم لا دوزيام لا مايل، سواء درتي بهاد الشكل او بيان عكستي هاد لا مايل، راه لا ميم ليكواسيون، غير هنا كضرب في الموان. فوالا. ديجا عندي ديجا حددت لو كورون اي، قلنا في لوا دو نود لو كورون اي اش كيساوي؟ لو كورون اي كيساوي اي ان زائد اي دو. فوالا. وغادي نجي نعوض هاد لو كورون اي غادي نعوضها بهاد لا فالور، هي دونك هي موان، هاد الموان موان او ان، دونك غادي نجيبها لهاد الطرف، غادي تكون عندي ار ان فوا اي ان زائد ار عامل لي لو كورون اي ان زائد اي دو est égal à E1. فوالا. عندي هنايا عندي هنا R وعندي هنا R1، عندي لو كورون اي، غادي نعمل بلو كورون اي 1، هي R1 زائد R عامل لي اي 1 زائد R فوا الكورون اي 2 إيكالا E1. فوالا. دونك هادي لا بروميير لاميل، دونك هاد ليكواسيون غادي نسميها 1، تمام. بنفس لا ميثود غادي نحدد لا مايل 2. دروكا غادي نحدد لا دوزيام لا مايل بنفس لا ميثود، دونك غادي نسمي هادي هي 2. فوالا. كنبدا ب ا بي دي ا، كندير لا مايل ا بي دي ا. دونك هادي انا كنابليكي لا ريغل جينيرال، يعني كنطبق واحد القاعده عامه، تمام. وهذا الشيء كيتابليكي بنفس لو سيركوي الاخرين بنفس المنهجيه. عندي دونك كان هاد لو سونس كيدخل عندي هنايا موان وعندي هنا بلس، دونك هاد لو سونس هي موان او 2 زائد ار 2 فوا الكورون اي 2 زائد دونك لو سونس، هاد لو سونس ديال لا مال غاديه مع لو سونس ديال لو كورون، يعني ار 2 فوا لو كورون اي 2، كذلك هاد لو سونس غادي مع لو سونس لو كورون ديال اي زائد ار فوا الكورون اي ايكالا زيرو. كنعرف بلي اي هي اي 1 زائد اي 2 على حسب لوا دو نود، تمام. وهاد موان او 2 غنجيبها لهاد الطرف، غادي تكون عندي ار 2 في اي 2 زائد ار عامل لي اي 1 زائد اي 2 ايكال او 2. فوالا. ابخي كنعمل بلو كورون اي 2، في هاد الحاله كنعمل بلو كورون اي 2، يعني ار في لو كورون اي 1 زائد عامل لي ار زائد ار 2 اي 2 ايكالا la tension E2، générateur de tension E2. فوالا. دونك هادي بعد ما حددت ليكواسيون 1 و ليكواسيون 2 غادي نجمعهم على شكل نظمة R1 زائد R في الكورون I1 زائد R في لو كورون I2 إيكال E1. دونك هادي هي لا بروميير إيكواسيون. لا دوزيام إيكواسيون قلنا هي R في الكورون I1 في لو كورون اي 1 زائد عامل لي ار زائد ار 2 في لو كورون اي 2 ايكال او 2. فوالا. دونك غادي نابليكي داك النظمه ديال كرامر. غادي نحسب دلتا، ركزوا معايا مزيان. دلتا هي هنا كندير ار 1 زائد ار، هنايا ار، هنايا ار، هنا ار زائد ار 2. فوالا. كنحسب دلتا اي 1. دونك كلشي كيعرف نظمة كرامر.
الا بغيت نحسب دلتا اي ان كنقصي هاد الطرف وكنعوضو ب او ان او دو، او ان او دو، كنحتفظ بهادو، هي اغ هنايا اغ هنايا اغ زائد اغ دو. فوالا دلتا اي دو بنفس لا ميثود. دلتا اي دو كنقصي هاد الطرف وكنعوضو ب او ان او دو، هنايا كنعوض او ان او دو، وهنايا كنحتفظ بهادو اللي هي اغ ان زائد اغ هنايا اغ. فوالا دونك انا خدمتها بلوكا جينيرال، ومن بعد نتوما في ليكزامان راه كيف قلت لكم راه كيعطيوكم لي فالور ديال او ان و لي فالور ديال لا ريزيستونس اغ، وكتبدا تعوض. تمام. بعد ما حسبنا دلتا ودلتا اي ان ودلتا اي دو، دروكا غادي نحسب لو كورون اي. لو كورون اي ان كيساوي دلتا اي ان على دلتا. تمام. كذلك لو كورون اي دو كيساوي لو كورون اي دو كيساوي دلتا اي دو على دلتا. فوالا بالنسبة للكورون اي، لو كورون اي راه هو لا سوم ديال لو كورون اي، قلنا هو لا سوم. بعد ما غادي نحسب لو كورون اي ان و لو كورون اي دو، كنجي هنايا كنعوض في هاد لا لوا دو نود. لو كورون اي هو لا سوم ديال لو كورون اي ان زائد لو كورون اي دو. فوالا فوالا هذا هو لا ديغنيغ ايطاب. الى عندكم لي كيستيون ما تنساوش تبارطاجيو معايا في الكومونتير، وما تنساوش كذلك تبارطاجيو لا فيديو مع تو لي زيتيديون باش ان شاء الله كلشي يستافد. اي فوالا بون كوراج.